عسلامة، أهلا وسهلا، نورتينا في الرياض وبأنا عربية. شكرا، ربي يخليك، بنورك. احكي لنا اليوم وجودك، طبعا انت مش غريبة عليك الموضة وال outfits، دايما انت سباقة. اليوم بأنا عربية شو شفتي فيه جديد، خاصة انه بالرياض وبفيا الرياض بهالمنطقة الجديدة هذه؟ انا اصلا اول مرة نجي للرياض، وطبعا الرياض is booming now. فرحانة بزاف انني جيت نساند المصممين ديال بلادي. اي حاجة كتكون فيها المغرب كتكون قريبه على قلبي، وصراحة التنظيم رائع وال designs واعره، زوينة بزاف. كيعجبني ان المصممين كيعرفوا ياخذوا ديما التراث ديالنا وكيطوروا بواحد الطريقة اللي زوينه، وانا فرحانة انني هنايا الصراحه. غير الجناح المغربي او ال designers المغاربة اللي موجودين هنا، شنو اللي لفت نظرك؟ دزت من الجناح السعودي ومن بعد جينا لهنايا. المهم اللي عجبني اكثر حاجة انني حسيت كل brand is made with love، وهذه هي اهم حاجه. حسيت ان كل واحد ال brand ديالو is very unique.